اختي عطيني اسم ال fond de teint. بالنسبة لهاد la mousse، هادي fond de teint اللي فيها poudre، فيها ميك اب، فيها concealer et primer، يعني 4 في 1. كتواجد في شركة فيرونا. للاسف تقادات دابا في stock. الحمد لله والشكر لله. كان عليها اقبال كبير، ولكن غادي تدخل عما قريب. دخلوا تسجلوا، خذوا ال code promo ديالكم وراه غتقداو بزاف ديال les produits. عندنا عده منتوجات اللي من ماركات مختلفه، من ماركات عالمية اللي حائزه على شهادة الايزو وحاصله على مصادقه من طرف وزارة الصحة والاتحاد الاوروبي وكذلك الحماية الاجتماعيه. اذا اي حاجة بغيتوها البنات مرحبا بكم، فكتسجلوا فابور، كنسجلوكم فابور وكنعطيوكم الكود ديال العضوية ديالكم. وهذا الكود راه ما كيخولكش انك غير تاخدي les produits بناقص 30%، لا، وانما كيساعدك حتى انك ديري ال salaire ديالك وديري واحد القيمة لراسك. اذا كنعطيك كود فابور، وهذا الكود الا كنتي لاله ومولاتي وكنتي لاله العيالات راه غتعرفي كيفاش غتستعمليه. غتخدي راسك بناقص 30%، اي تخفيضات اللي كيكونوا كل اسبوع، كيكونوا تخفيضات رائعة من الشركه. ولكن الاهم اللي كنوصيكم عليه العيالات هو انكم غادي ديروا ال salaire ديالكم، غتخدموا على الخلصة الشهرية ديالكم. غادي تقولوا لي كيفاش؟ غادي نوريوك هذا الشيء ان شاء الله ملي تواصلي معنا على الواتساب ديالنا. الا لقيتي هذا الفيديو في موقع من مواقع التواصل الاجتماعي او لا عبر تدخلي عندي الخاص وتخلي لي التليفون ديالك، وانا اللي غادي نتواصل معاك، او لا وحده من القائدات اللي معايا غادي تواصل معاك وغادي تشرح لك كيفاش ديري ال salaire ديالك وكيفاش تكوني الخلصة ديالك الشهرية وتولي تخلصي من دارك وانت جالسة في وسط دارك وغير من التليفون ديالك. غادي تهلاي في جيبك وغادي تحققي الاستقلال المادي والمعنوي والجمالي ديالك ان شاء الله يا ربي. فتواصلوا معنا وما يكون غير الخير. وكانت معكم مدام خديجة من شركة فيرونا الالمانيه، واهلا وسهلا. السلام عليكم البنات. اليوم غادي نستعمل لكم هذا ال fond de teint. انتم انا حيدت الفلتر في مره، هذه هي البشرة الطبيعية ديالي. بالنسبة للبنات اللي كيشوفوني مباشره، حيدت الفلتر، حيدت كل شيء، حيدت حتى دوك les touches اللي كندير بهم، دوك اللي كاينه ديك اللعيبة كيديروها في التيك توك، حيدتهم. انتم كتشوفوا البشرة ديالي دابا طبيعيه. وغادي ندير دابا ال fond de teint اللي طلبتوا ليا قبيلة، الطلب ديالكم انني نستعملو على المباشر. كثرت بزاف. normalement هذا ال fond de teint كيعطي تبارك الله، غير شوية منه كيعطي. راه كاين كيتواجد في الشركة ديال فيرونا. صراحة بلا ما ديروا تحت منه لا primer لا هذاك primer اللي كيكون تحت منه، ما ديروا لا primer لا حتى شي حاجة منه، la peau نيشان، وكيعطي واحد الاطلاله اللي رائعة جدا. ما كيتقشرش في الوجه، ما كيبقاش يابس في الوجه. ما صراحة كيبان تيلمع زوين، كيخلي واحد العامل ديال الترطيب غزال. راه كيتواجد في شركة فيرونا، اللي بغاة مرحبا به. انا دابا صايبت لكم، ما اسمحوا لي البنات، ما كاين لا éponge لا والو، درت لكم fond de teint غير بداكشي اللي كنعرفو صافي. بغيت غير نوريكم كيفاش كيجي في la peau بالزربه. ودابا غادي نكمل الباقي المكياج، غندير غير شوية باش دابا راه كملت، درت شوية ديال الكحل ودرت شوية ديال العكير غير باش يبان لكم ال fond de teint. وضروري راه فاش كتبغي ديري راه كديري الشفار وتديري كلشي باش كتباني. اذا هذه هي الاطلاله، وشكرا لكم بزاف ومرحبا بكم.